أنت عندك الجرأة لحتى تكشف الحقيقة يا ميرا؟ شو قصة هالرسالة ستي؟ مين يلي كتبها؟ ولمين كتبها ستي؟ هزار صار لازم يعرف بهالشي. معقولة تكون أنت كمان ورا هالرسالة اللي طلعت هلأ؟ يا ترى شو اللي مكتوب جواتها؟ مين أنت يا ترى؟ شو اللي بدك يا مني؟ ميران هو ما ابن محمد أصلاً. زهرة الثالوث يومياً ما عدا الخميس بعد الأخبار على LBCI.